Les amis، عاد دابا جيت ل Stade de France على امل نلقى شي ticket ديال cérémonie de clôture ديال les Jeux Olympiques. من زهري لقيت واحد ميريكاني كيبيع catégorie C اللي دايرة ب 600 اورو. سطرت معاه مزيان، خديتها ب 100 اورو. راكم عارفين المغاربه. ايوا اجي نشوفوا واش هاد la cérémonie de clôture غادي تكون حسن من ال cérémonie d'ouverture اللي déjà دازت. يلا، عطاونا هاد les bracelets lumineux، غيكونوا بحال هادوك les spectacles ديال كولد بلاي. ولا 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 ولا. سلام المغاربة ديالنا، حنا ما جابوا والو ولا شجعوا. منظر vraiment واعر. هذيك حسن راه الاصل ديالها اثيوبي ومسلمه، جات الاولى في الماراثون، جوج برونزيات. Marcus Daniel, Nouvelle-Zélande. Maintien de la paix. Les athlètes طلعوا فوق la scène وما بغاوش يهبطوا، عياو فيهم ما بغاوش يهبطوا. دابا كلشي واقف. داكشي اللي ما كيكونش في التلفازه. Les athlètes دايرين compétition ديال البريك دانس بيناتهم في وسط spectacle، في وسط la cérémonie. وبهذا les JO كيساليو. ال cérémonie كانت زوينة بزاف، انا عجبتني صراحه، تستاهل. اصلا كاع هاد le type des événements en fait كيعجبوني بزاف، اللي كيجمعوا الشعوب كاملين، كتكونش فيهم السياسة بزاف. المهم à part quelques exceptions راكم عارفينهم. اللي كيسافر بزاف ولا اللي مشى لقطر غادي يفهمني mais كي على هاد l'ambiance اللي كتكون mais كي الناس كيتلاقاو من شعوب اخرين. عاد les coupes du monde par exemple راه فيهم غير 32 بلاد، هادي راه فيها 204 ديال les pays. تخيلوا كاين des pays اللي اصلا ما كناش عارفينهم كاينين اصلا. بغيت نعرف الراي ديالك على هاد les Jeux Olympiques وعلى هاد ال cérémonie.